السلام عليكم، معكم toujours boutique نهال، toujours جديد، toujours قلاش. مرحبا بالجميع. مليات تاع الساتان في الشباب، فيهم les tailles حتى 4 XL، يعني تكسيرات في ال midi، اللهم بارك. يعني toujours تاع الساتان، خدمنا في ال tissu تاعها بارد وزدنا رجعنا تاني في الدخل. مرحبا بالجميع. toujours نتلقاو l'adresse تاعنا في مستغانم في سلامانك، حدا la pharmacie Briquet، juste حدا la poste جديدة. مرحبا بالجميع. يوميا جديد، يوميا قباش، اللهم بارك. دا كاع جديد تاع اليوم. deuxième magasin تاعنا في سلامانك تاني، toujours تاع spécial العباءة. راه كاين les modèles جدد تاع العباءة تاني لحقونا، غادي نحطو لكم les photos تاعهم اليوم ان شاء الله. يا هضرة la robe، يا هضرة، اللهم بارك. بارطاجونا live le maximum. يوميا نقلش صاير موجي. نبداو لهم. واه، بسم الله. سير. واه. يا الله. هذه يوميا نحطو منها والحمد لله يا ربي، يوميا تخرج. فيها les tailles حتى ل trois، فيها هاكا ال rose تاعها، فيها ال bleu. صبري تبغون برا. واه. وهذا الباغ تاعها. ال deuxième motif هاكا في ال bleu، في هاكا في ال bleu عميمتي. يا الله يا كريم يا مجيب دعوات. هاكا في الفيغ، قلشونا غير بال partage les filles، حنا قلشوكم السلعة والسومه. هاكا ساتا في جديدة مقلاش، اللهم بارك. هذه كيما كان لابسها الماركان برا، هذه vraiment جدو لباسه. فيها الباج تاعها ال noir وال bleu nuit. Le prix تاعها دايرة 210,000، 210,000. بارطاجونا live maximum، vidéo يوميا نقلاش. يدرا اريير بالفتله. هذه كيما اللي على لابسه المانكان. ايوا كيما هاد الباش في ال rose تاعها. فيها في الموف، فيها في ال bleu ciel، وفيها في الباش فلاش. ال prix تاعها دايرة 170,000، 170,000. هي هذا الزربيه في الشباب. هذا couleur تاعها الاول فيها quatre motifs، هذا couleur تاعها الاول فيها quatre motifs. هذه جاية taille standard vraiment لباسه. في الغوج تاعها، وفي ال bleu. رشمة الزوجة تاعها. هاد السلعة متواجدة في البلاد، متواجدة في سلامة، les deux magasins متواجدين. يعني les couleurs فيها حلوة. Bleu roi وفيها في ال grenat. هذه رشمه زوج. هكا الرشمه الثالثة. هكا في ال bleu، هكا في ال jaune. هذه الرشمة الثالثة. هذا كيف كيف 4 على 3 وجبتو ليها 3. كل وحدة ورسمة تحت. يا ربي هاكا في ال grenat. هاكا في ال bleu roi. هاكا في ال rose. Prix تاعها دايرة 100,000. هنايا vraiment جدو لباسه، جاي taille standard vraiment جدو لباسه بدعية في الشباب. Même tissu تاعها شباب. Même tissu تاعها بارد. Tissu تاعها بارد ما يشرب ما والو. Bleu nuit فيها normalement 4 ولا 5 couleurs. كابوتشينو هاكا في ال cassis. اللهم بارك. هاكا في البارد. ال prix تاعها دايرة 120,000. يا هذا برود كي داير. برود وقلاش tissu بارد السومه قلاش. سلعة جديدة نحطوها بسومة promotion، سلعة جديدة سومة تاع promotion. رانا طلعنا لكم annonce جديدة اليوم، كلشي بسومة promotion. ال prix تاعها هادي دايرة 80,000 80,000. ال prix تاع ال solde. يا حسابك mais راكي تجي تشري هنا راكي تشري في ال prix تاع ال solde. هادي فيها les volants هنايا في الشباب. الغوش تاعها jaune، و noir. Deuxième motif تاعها à fleurs، à fleurs مبدل noir، jaune،. هكا في البابيو. هكا في الغوج. هكا في ال rose. وهكا في ال bleu nuit. Sans manches دايرة 90,000، وهكا avec manches دايرين 100,000. هاودي sans manches دايرة 90,000 90,000. هاودي ال rose. وراه عندنا بزاف الموديل تاع sans manches، سلعه جديدة نحطوها بسومه تاع ال solde. ال prix 90,000. شنو كاع les couleurs؟ معلومة. بزاف. هذه خدمنا فيها في الطويلة، واليوم وفرنا في الصغير في الكسار. فيها الغوش تاعها، فيها باش ما نطولش راه خواتاتي، فيها هكا ال bleu، فيها ال bleu ciel، ال jaune، ال rose، ال vert، bleu هذا اخر. فيها les couleurs حلوة. هذه كاع كسيره، ال mauve وال vert. هذه ال prix تاعها دايرة 110,000، 110,000. هذا كتان فكرة، شي شوازات يشرب ولا حاجة فكرة. هذه في الطويلة تاعها ال rose، ال bleu nuit، ال beige، bleu roi، grenat. هاودي الفاغ محلولة، وال rose. ال prix تاعها دايرة 120,000، 120,000. هاودي بدعية بيها ب les poches في ال bleu، فيها هكا rose، هكا في ال rouge، ال vert، bleu roi، و bleu clair، bleu ciel. Le prix تاعها دايرة 100,000، بيها بجيوباتها ما طاها ربي 100,000. يعجبها كاش موديل des captures. هادي فك كسيره عندنا طويلة تاعها دايرة 90,000. هادي كسيره ال prix تاعها دايرة 80، كسيره 80 والطويله 90. هاكا هاودي في الغوج، فيها هاودي في ال bleu ciel، ال bleu ciel، وهكا في ال bleu roi. قلت شو عندي؟ هادي هكا 90,000، prix تاع promotion، prix تاع solde، كلشي prix تاع promotion. وهادي في الساتر، دخلت جديدة في الساتر. هاودي ال bleu تاعها، شوف وقت ما فيها les couleurs رشمات حلوة، les couleurs في الشباب. هذو كاع صافي. كل رشمه تقول اختها واخرى. خلينا نقرب بلاصتي. اي جاية شوية طويلة. واه جات في وسط. Les couleurs حلوه، رشمات في جديد، يوميا يوصلكم جديد، كاع جديد اللي تسيبوه في الانستا، في الفيسبوك، في التيك توك، يوميا يوصلكم. الحمد لله، بقدرة تاع الله رانا دايرين مجهودنا باش نوفروا لكم كاع les promotions وكاع سلعه جديدة ان شاء الله. ولا نقول الخوف واخر. هادي تاع الساتان دايرة 130 mille، 130 الف. 130 تدي زوج 250، 130 زوج 250. هادو الراس من وين لوين؟ من 2 ans طلعي؟ والله ما على بالي، هاديك 10 ans. Couleur الاول هاك، couleur زوج، ثالث، دخلت قريب 300 حبة ولا. مرحبا بكم اخواتاتي. arrière هاكا فيها 3 ولا 4 رشمات في ال bleu، في ال grenat، في ال noir، يا jaune، في ال rouge، moutarde، هذا ال vert clair، وهكا vert foncé، وكاين هكا في ال à petits pois، هكا في الغوج، ال prix تاعها دايرة 25. هادي تاع الوجه هكا كبير، كاينه متوفرة، دخلت هاوي ال vert، ال gris تاعها pistache، les couleurs كاع حلوه، vert foncé، bleu nuit، pistache هكا، marron جديد، ال bleu هذا bleu foncé. ال deuxième motif تاعها هاواتي هاكو، فيها وجه تحت وجه فوق، فيها ال bleu تاعها، beige، jaune، vert d'eau، bleu nuit، rose، bleu هكا، bleu ciel. ال prix تاعها دايرة 150، الاولى 170 والاخرى 150. بارطاجونا الفيديو le maximum، يوميا جديد، يوميا نقلش. تحية لكم والسلام عليكم.